اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفرحانين وهانين ومرتاحين، واهم شيء تكونوا بصحيحتكم نتوما ووليداتكم وكل واحد عزيز عليكم ان شاء الله يا ربي. المهم فيديو ديال اليوم فيه واحد النوع من الطاقة الايجابيه، لاني انا كيعجبنا البنات نهز الفراش. الصراحة الصيف ما تلقايش عندي مفرشه شي بلاصة، كلشي مهزوز، خصوصا الارض. كنبغي الارض هاكا نبقى نجففها، تبقى تبان ليا باردة، ما كنقدرش نحط رجليا على الزرابي ولا الا دوك الزرابي اللي كيكونوا خفاف بحال ديال الصالون، زوينة عندي مبرده. بالحق دوك الزرابي كيكونوا شوية غلاض ولا ما نقدرش. وتا ديال الصالون كنجمع انا راه كلشي، حتى الطابيات ديال بيت النعاس ديال ال couloir كلشي جامعه، كلشي غير كيسخن الحال كنجمعو. والصالون شحال هادي الصراحة ما صبنت ليه الطلامط، يعني ملي فرشتهم ما صبنتهم. انا دائما كنجمعو راه كل مرة كنوقفو كل مرة، ولكن قلت نصبن ليه الطلامط. الحال دابا الجو زوين، يعني عارف الدار اللهم نقضي شي حاجة، فغادا نحيد الطلامط نصبنهم ونجمع الفراش ونخلي الارض خاوية، كتعطي واحد البرودة للدار سبحان الله. المهم بالنسبة لي انا عارف الدار، يعني داكشي علاش كنبغي نغير نغير نغير، حتى الشكل ديال الدار كتحسي بواحد النفسية كتغير بزاف البنات. اما الناس اللي كيسافروا كيخرجوا راه ما عندهمش اصلا الوقت، وحتى كيساليو يقدروا حتى يبداو الوليدات المدرسة وتسوسي. المهم كل واحد انا المهم الصيف كنبغي نجمع. كانت كتجي عندي اختي يعني قبل كورونا، قبل ديك كورونا، كانت كتجي عندي ما كنتش كنجمع، بالعكس انا كتلقيني جامعه الفراش، كيقرب الصيف كنفرش، يعني كنبغي كلشي يبقى نقي وداكشي. كتجي عادة كنفرش، حتى كتقرب تجي عادة كنفرش الصالون. الصراحة هذه تقريبا من كورونا، ما عرفت شوفوا دابا شي 3 سنين ولا شنو، صافي وليت كل، لان ما بقاتش كتجي، صافي وليت كنجمع كلشي الفراش من الصيف للصيف كنجمعو. الزرابي انا عندي مصبنين كلهم مصبنين، ديال البيت، ديال بيت النعاس، ديال ال couloir، ديال الصال، كلشي مصبن. بقاو ليا غير الطلامط فقط. شو هنا راه البراد جيت نهز ويطيح ليا داك البراد تما، المهم دوك الخيوطه تما وداك الشيء. المهم الحمد لله انا باقا ما قاديتش بزاف الحاجات في الدار. ان شاء الله يا ربي ويلا يسرت الامور ان شاء الله غندير تغييرات في الدار ان شاء الله يا ربي، الى تيسرات ان شاء الله. المهم شي اصلاحات وصافي خفيفة، وان شاء الله نتمنوا التوفيق للجميع ان شاء الله، وربي يرزق الجميع من حيث لا يحتسب ان شاء الله يا ربي. المهم هنا الطلامط راه حالتهم، لان انا ملي فرشتهم ما بقيت صبنتهم. اصلا الصالون كيبقى نقي، ما كيجلس فيه حد، كنجلس فيه غير انا، كنخدم فيه ولا نشرب فيه اتاي ولا وكلا، اغلبية انا، ما كاينش حتى الدراري قليل فين يجيو غير يلعبوا يجريو داكشي وكيمشيو وصافي البنات. المهم غادا نكثر عليكم الهضرة في هذا الفيديو، لان ما غنعطيكم لا وصفه لا حتى حاجة. المهم غنبقى نهضر وصافي. كما كتشوفوا واخا معنا دائما كما قلت لكم كنهزو، واخا هكا كنهزو نجفف تحت منه داكشي، كاينه شوية الغبرة وشوية التراب، ولكن ماشي بزاف كما كتشوفوا. ما كاينين زعما شي حاجات مليوحين ليا تحت السدادر ولا. انا هنا البنات كندير هاد ديطول، كنديرو هو باش رشيت السدادر كلهم، ما زدت فيه لا ما لا والو. عرفتي كتحسوا بواحد ريحه التعقيم، بواحد رشيتهم كاملين السدادر وخليتهم حتى تهواو شوية هكا بحال نشفوا، عاد جمعتهم. كيبقاو زوينين وحتى الحشرات ما يتجمعوش فيهم. انا اصلا كندير بحال هكا وتنعنع على البنات تكرموه وديروه صريرات وتلوحوه تحت السدادر تحت الناموسيات، ما كيخليش لكم الحشرات في السدادر. ملي كتهز السدادر ما كتلقاي فيه حتى حاجة، كتلقايه نقي. انا كنت دائما كندير النعناع كنلوحو تحت الكوانات تحت السدادر تحت الناموسيه. ما نقولش لكم البنات والله ما بقيتش كنديرو مؤخرا، ما بقيتش كنديرو صافي. وليت كنشد هاد ديطول ولا جافيل، يعني كنشدو نرش به العود مزيان وكنخليه حتى كيكرم، عرفتو حتى هو كيبقى نقي العود بحال كيتعقم داك العود. المهم انا هكا كندير في منا نهز هذا نرشهم. دابا عندي ديطول، رشيتهم بديطول مزيان، رشيت الباب والباب على برا، الباب الخروج. كل شيء، لان واحد السيدة عندها داك سرق الزيت الصغيور وكنخافوا يدخل ليا. والله القسم راه ربي اللي عالم من جهتها الصراحة. ملي جات سكنات عندها سراق الزيت، كنخرج كنلقاه عندها في هذا، ما عرفتي راه الدواء درتو في الباب وكل شيء، وكنخاف يدخل ليا. المهم الانسان ينقي، واكيد راه ملي كتبقاي تنقي مرة على مرة راه حتى حاجة ما تكون عندك والله. ولكن الانسان ما غاديش ينقي، ما زعما الصراحة والله انا راه ما كنحملش هذيك الحشرات بصفة عامة. سراق الزيت ما عنديش مع، راه ربي اللي عالم. واحد الاحساس ملي كنشوفو ولا كيبان ليا راه، والحمد لله اللهم لك الحمد. كما كتشوفوا هذاك الجفاف، عرفتوا الصراحة زوينة البنات والله القسم. جففت به من بعد ما دوزت واحد التجفيفه هكا، حيدت هكا داك التراب وداك الشيء، وعاد دوزته هو وصافي البنات. كما كتشوفوا هذا المعطر بغيت نهضر لكم عليه، هذا راه ديما كنقولها لكم، هذا كنخليه على الصالون. الحوايج ديال الصالون دائما تشمي فيهم هاد الريحة، واعر هذا ديال العنبر. اي عطر ديال العنبر انا كيعجبني العنبر، ريحته زوينة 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 بزاف. وصافي البنات كما شفتوا جمعت الصالون، حيدت la matte حاطاهم حدا الباب، ديتهم للبالكو دابا هاد الساعة، ديتهم للبالكو وقلت حتى نشعل عليهم الماكينة ونصبنهم ان شاء الله ملي تكون الماكينة خاوية، لان الماكينة كيكونوا عندي فيها شوية الحوايج هكا، اغلبية انا كنصبن تقريبا كل نهار. المهم الى خوات غدا ندير فيها، لاني ما واقفاش عليهم باش نديرهم هما والمخاد. باقا ما خويتش الصراحة، باقا حتى المخاد ما خويتهمش، خصني نخويهم. وكنخويهم البنات، كنفرش واحد الخاميه كبيرة في الصالون بحال هكا، وكنخوي اللاواط كله وكنرشو بالمعطر، اي معطر البنات. وعرفتي بلا ما ديروا الخزامه وداكشي، لان من بعد كدير واحد الحشرات صغيورين. المهم بلا ما ديروا الخزامه لا في الصريرات ولا في كل شيء. الخزامه ممكن ديريها، وكتلقى واحد الصفوريه ممكن ديريها في العود مثلا، ديري صريرات وتليحيهم تحت العواد، تحت السدادر، تحت. المهم قلت لكم، وكنرشو بالمعطر وكنخليه تقريبا بعض المرات حتى سيمانه وهو كيتهوى مزيان داك اللاواط. عاد كنعمر به، راه ما عرفتي واحد الريحة كتلقايها في المخد واعرة. المهم شاركت معكم كاع داكشي اللي كندير غير فمي. المهم والله القسم البنات بحال هادشي ديال ترشوا العود بهكا بديطول ولا بجافيل كيخليهم نقيين. النعناع تكرموه وديروه تحت الصريرات، وديروه تحت الكوانات، تحت السدادر، تحت الناموسيه، في الماريو، كيخلي واحد الريحة زوينة وكيطرد الحشرات، ما كيخليش تكون عندك الحشرات. والمهم صافي البنات، عرفتوا عييت بمعنى الكلمة. وانا راه كان اذن العصر، مشيت صليت ورجعت كملت، بقى ليا الخاميه البنات. راني دابا ركبتها، قلت الغدا عاد نركبها ان شاء الله يا ربي، لاني عييت وما مغدياش وما فاطراش صافي. وكما كنقول لكم هادو ملي كيخواو البنات كنبقى نديرهم الحاجات ديال التنظيف، فهمتوا؟ بحال جافيل والمعقم سانيكروا، كنبقى نديرهم في هادو وكنرش بيهم. كنخلي عرفتي حتى جافيل ديريه في هذا وترشي بيه، تخليه في الحمام ولا. وهادو البنات كنخليهم للمعطر. هادي رانيت اللي دايرة فيها فا، ودايره فيها هذا داك اللي كينشف، اللي كيعطر الحوايج، وشوية الماء وصافي. هنايا كانت واحد الشميشه نيت شرقات صافي، ساليت مشيت نوجد لي عير غدا خفيف البنات. كاينه عير انا وسليمان، احمد مشى مع باباه وصافي. درت البطاطا هنا البنات مسلوقة، شوية زيت العود. جيت بغيت نصاوب la sauce béchamel، ما كانش عندي الحليب، شديت الفرماج 3 المثلثات، ذوبتهم في الماء مزيان، زدت عليهم شوية الكوزه وشوية البزار وشوية الملح والنشا صافي، ودرتها. يعني قديت بداك الشيء. كان عندي كاشير، كنت باغا نشحر شوية البصله، لا عندك la dinde لا عندك الكفتة. المهم ما فيه ما نشحر لا بصله لا والو، درتها على الكاشير، هذاك الشيء اللي غيكون ساهل، الا البطاطا اللي لقيت وسلقتها وصافي. درت الفرماج حتى هو حكيتو ودرتو، ودرت فوق منها هذيك، كملت هذيك la sauce béchamel ودخلتها الفران. هنا هذه العطريه ديال الشاورما كتجي زوينة. المهم اي حاجة عندي راني درتها، ولكن جات زوينة، تكالت ما بقاتش وصافي. هذا هو النهار ديالي، عاد تغدينا بها. وملي ساليت عمرت ليا هنا، غادا نخشيها كما تشوفوا، غادا نديرها في الفران. دغيا وجدات على ما هكا جمعت وداكشي، صافي كانت وجدات. وصافي درت مع واحد الشليضه، درت مع الخيار ومطيشه، جوج طبيصلات صافي، ودرت حتى الزيتون. كيعجبنا البنات فيها الزيتون. الا عندكم الزيتون بلا عظم ديرونا، عندي هذاك الزيتون المفرشخ. المهم داكشي اللي عندي، عرفتي ملي كتكوني عيانه وكتقضي بداكشي اللي عندك، كتبغي عاد تجلسي. والله القسم البنات شي انا كون الوليد نعمر غير راسي، عندي المسمن نسخنو نبرد. صافي هي هادي وجدات، جات زوينة البنات الصراحه، كتجي من داكشي الرفيع، ساهله ديال الواحد. النهار اللي تكون عندك تماره وجديها. وصافي تغدينا ونض جمعت كل شيء، غسلت الماعنات ثاني ودوزت واحد التجفيفه على الدار كامله. وصافي مشيت عمرت اتاي وسخنت واحد المسمنه كانت من المسمن اللي كنت صوبت داك النهار معاكم نيت، وسخنتها بحال كرمات وعمرت اتاي وجلست انا. شوفوا راه قريب الظلام يطيح. صافي ساليت والحمد لله، ونتمنى الفيديو يعجبكم ومع السلامه.